ازيك؟ ان شاء الله هنبدا ورك شوب جديده هتكون عباره عن انتيريور ورك شوب برنامج 3 دي ماكس والفي راي، والبروجكت عباره عن ماستر بيدروم. وفكره الورك شوب ببساطه هي البساطه. حاولت ابسط لك فيها الشغل على قد ما اقدر لان البرنامج معقد لوحده فمش محتاج كلكعه زياده. وسبب التعقيد ده ان البرنامج اصلا مش معماري، هو برنامج 3 دي لكل المجالات، واحنا كمعماريين بنحاول نطوعه عشان نستخدمه في شغلنا. فانت لما بتبدا تتعلم البرنامج او حتى بعد ما بتخلص الكورس بتلاقي نفسك قدام كم داتا رهيب، ومش بتقدر تستوعب انك المفروض تتعلم كل ده وتحترفه كمان عشان تقدر تنافس في الشغل، وغالبا بينتهي بيك الحال انك تسيب البرنامج اصلا. بس في الحقيقه انت مش محتاج اكتر من 10% من الداتا اللي بتتعلمها في اي كورس، وهي دي فكره الورك شوب، واللي هتكون عباره عن كورس مصغر هشرح لك فيه الداتا اللي محتاج تعرفها عشان تقدر تطلع شغل ومستوى احترافي كمان. وبرضه الورك شوب مش مجرد اني بشتغل وبتطبق ورايا، لا، في كل خطوه هشرح لك احنا بنعمل كده ليه، وايه المشاكل اللي ممكن تواجهك وازاي بنعالجها، وايه هي افضل طريقه تقدر تسرع بيها من شغلك. والورك شوب عباره عن 10 فيديوهات هنمر فيهم ب9 مراحل. اول فيديو ده وهو تمهيد واوفر فيو فيه ملخص الورك شوب كامله في ال5 دقايق اللي جايين بغريك يعني عشان تشتغل. وبعد كده هنبدا اول مرحله في الفيديو الجاي وهتكون خاصه بتجهيز الفايلات وتصديرها للماكس. وبعد كده تاني مرحله هتكون خاصه بالموديلنج، وثالث مرحله خاصه بالبلوكات، ورابع مرحله خاصه بالكاميرات، وخامس مرحله خاصه بالريندر سيت اب، وسادس مرحله خاصه بالاضاءه، وسابع مرحله خاصه بالماتيريال، والمرحله الثامنه وقبل الاخيره هتكون خاصه بالفاينل ريندر، واخر مرحله هتكون خاصه بالبوست برودكشن. وبس كده هسيبك مع اوفر فيو سريع عن الورك شوب بس بعد الانترو. ولو اول مره تشوفني انا محمد، وفي التشانل دي بنناقش كل ما يخص الهندسه المعماريه، برامج وكورسات وفلوجز لاشهر الاماكن. فلو مهتم بالمحتوى ده انزل اعمل لايك وسبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتب لنا في الكومنتات لو عندك اي استفسار. ويلا نبدا الفيديو.
وبس كده يكون خلصنا الفيديو. ما تنساش تشوف باقي الفيديوهات، ولو استفدت ما تنساش تعمل لايك وسبسكرايب وتفعل الجرس عشان يوصلك كل جديد، واكتب لنا في الكومنتات لو عندك اي استفسار. وختاما زكاة العلم نشره، شارك الفيديو مع زمايلك واشوفك الفيديو الجاي. سلام.